اهلا المتتبعين العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ عواشركم مبروكه، ونتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة. خوتي وخواتاتي، اش غنقول لكم، الظلم واخا يبقى غادي غادي، ولكن الحق تيطلع ويسبقوا ويفوتوا، والحمد لله والشكر لله، حيت تيبان الحق في الدنيا. انا بعدا تيعجبني الحال وتنفرح حيت تيبان يعني حق ديال شي حد في الدنيا قبل من الاخرة. كما شفتوا هاد السيدة، هاد سميرة هذه اللي اما قالت على الزوج ديالها يونس مربوحه، اللي داك السيد عانى مسكينه، مرض، شرب الدواء د الاعصاب، وصل لواحد الحالة ربي اللي تيعلم بداك السيد. قال اللي تيتيقوها، اللي تيكذبوها، اللي جاو في الصف ديالها. ولكن دابا قولي لينا انت دابا الا انت واختك وما تحاملتيش، اشنو ذنب هاد الناس هادو، هاد الناس اللي خرجتي فيهم العجب؟ ولكن ربي كبير، ربي كبير. المتتبعين العزاز، هما الحمد لله نصرهم الله، ها الحق بقى تيبان ديال هاد الناس، ما خلات ما قالت فيهم، ما خلات. انا تنشوف نتوما بنات الشيفور بغيتوها كلها، وقال لك اللي بغاها كلها تيخليها كلها. يعني عطاك ربي واحد الراجل وواحد العائلة اللي زوينة، اللي بحال با قدور وامي حادة، واحد العائلة اللي تتحب العائلة ديالها ووليداتها وداكشي. ولكن انت الفلوس والطمع مالك العينين. يعني الا انت خرجتي طلقتي بين ولادك، غينوضوا الناس يعاونوك وغينوضوا عاونوك، وجمعتي فعلا ودرتي قنوات وجمعتي الفلوس وما خليتي ما درتي. ولكن مجرد دابا طاحت لك المشاهدة، شفتي اختك محركة لها المشاهدة شوية، يعني انت عاوتاني خارجه تتبكي وتتشكي وتتقولي انا ما نمشي نشهد مع حد. خصك تعرفي واحد الحاجة، الا انت كنتي عارفه شي حاجة، الشهادة د الله الا تلفتيها غتحاسبي قدام يوم القيامة، غتحاسبي على ديك الشهادة، حيت انت اصلا شهدتي في الاول ودابا رجعتي للور. كان عليك ما عرفتي شي حاجة ما تهضريش من الاول. نتوما عائلة الادسنس، نتوما اللي تتنساو على حساب الادسنس، تتنساو وليداتكم، تتنساو عائلتكم، تتنساو خوتكم، تتنساو رجالكم. خصك تعرفي واحد الحاجة، يونس مربوحه ما يتباع بثمن، اللي بين وليداتك وزيدونا 4 وشي فوق شي. انا كنت تنتقدكم شحال هادي، وكنت دائما تنطلب ربي الصلح بيناتكم، ولكن ما عمرني يعني نسحب يعني لهاد الدرجة انت بهكا بهاد القدرة ما تسوي ما تصلحي. باش كما درتي دابا مع راجلك انت رجعتي بينك وبين اختك. انا تنقول لك بحالك بحال اختك، كلكم صحاب الادسنس، كلكم صحاب الادسنس. اي واحد تيكون عنده مشاكل، انا تنقول لكم غير واش اليوتيوب محكمة، راه ما كاينش شي واحد خطا من المشاكل. انسان تيكون عنده مشكل، اليوتيوب خليوه اليوميات ديالكم، الخريجه ديالكم، شي حاجة بغيتو تشاركوها مع المتتبع، ماشي بالمشاكل. كما تنشوفوا عائلة الراجل ديالك اللي تبارك الله ما شاء الله تيبينوا لنا داكشي زوين، ربي بغاهم، با قدور ولا ناديه ولا لاله حده ولا يونس، ربي بغاهم الحمد لله، ومسالهم داك الهم ودوك المصايب اللي كنتي تنزلي عليهم. الحق ديال يونس الحمد لله بقى تيبان، ولكن انا اللي جاتني في شكال وحشومه. اشنو تستافدي لا انت ولا اختك اللي باغي يعني بالشهادة ديالك ولا شي حاجة د الباطل اللي غتمشي يمشي فيها بوكريشه ب20 عام ولا 30 عام ولا بالمصايب. ما فهمتش انا هادشي كله على من على الادسنس، باش تطلعوا قنواتكم، باش تكون عندكم مشاهده، باش تدخلوا فلوس. ما كفاوكم ضيو اللي عندها وحده ما كفاتها وحده بغات دير جوج، اللي عندها طوموبيل بغات دير شي حاجة حسن منو تيتعاندوا. ما فهمتش هاد العائلة هادو، لا عائلة مشوها من راسها الى رجليها. هادشي اللي كاين، عائلة مشوها من راسها الى رجليها. بحال دابا اليوتيوب يعني خصهم يديروا فيه، قال لك حنا واخا ما نقدروش نشاركوا معاكم، راكم عارفين الا جراتي شي حاجة في عائلتي تقدروا تشوفوها في اليوتيوب قبل ما نشوفها انا. نتوما اللي تتخرجوا عيبكم. ها عائلة يونس، تحياتي ليه يونس مربوحه، واخا يكون عندهم ما كاينش شي واحدة خاطئ من المشاكل. من نهار فاش خرجتي من عندهم انت ما بقيناش نشوفوا المشاكل نهائيا. عائلة البهجة عائلة محبوبه يعني في الدار عندهم، واخا حتى ما تسلط عليهم داك المسخوط ديال داك الريفي. المهم عائلتهم هما ما تيضربوش في خوتهم ولا يضربوا في عائلتهم. تنشوفوا الخاوه ما شاء الله عليهم. ولكن نتوما يا بنات الشيفور شي تينتشفشي خوكم ينتشفيكم، نتوما تشنتشفوا بعضياتكم واحد المدة وانت متعاديه مع اختك. اختك قالت لك سحرتي لراجلك، درتي ليه، فعلتي ليه، وكلتي ليه، شربتيه، درتي له شي حوايج ماشي هما هذاك. انت عاوتاني هكا قلتي دايرة وفاعله، وكما قالت بنتها. اللي هي يسرى قالت لك تتعاود وقالت لك قلتي لها يكون واش انت، قالت لك يكون انت خالتي يكون بنتك دارت لك هادشي، قلتي لها نجي بنتي. راكم كلكم مشوهين، كلكم مشوهين. انا تنقول لكم نتوما ما غرضكمش الشوهه نهائيا، نتوما باغيين الادسنس، خصكم الفلوس، خصكم تدخلوا فلوس على ظهر ما نعرف شنو، يعني اللي بغى يكون. المهم خص الادسنس يعمر، ما عندكمش. المهم الاخر ديال الشهر خصكم تدخلوا فلوس صحاح. حنا تنشوفوا دابا هبطات لك المشاهدة، اش نوض ندير؟ مع اختك متفاهمه، تمشي تشهدي معاها في المحكمة، تغرقي بوكريشه، انت عاودتي تخليتي عليها. انا تنقول لك الشهادة الله خصك تقوليها، زوينة ولا خايبة خصك تشهديها، ما تلفيش الشهادة ديالك، ماشي تتبعي الادسنس ولا تغرقي داك السيد اللي مسكين راه ولادو حاجينو وبناتو حاجينو. المتتبعين العزاز، انا تنشوف هاد العائلة هادي والله العظيم لا، واش الناس ما عندهمش المشاكل؟ وراه عندهم قنوات ومبعدين ولادهم ومبعدين رجالهم ومبعدين يعني حياتهم ما دايرينهاش في اليوتيوب. ولكن هاد الناس هادو المهم كاع شي حاجة اللي تدخلهم الصرف ما عندهمش ريحه المشكل. الله يجعلهم يسمحوا فيهم ولادهم، ولكن يدخلوا الفلوس معليش، يسمح فيها الراجل ولكن دخل الفلوس ماشي مشكل، وهما ديال هاد الناس هادو. المهم المتتبعين العزاز، يونس الحمد لله غيبان الحق ديالك، وبزاف الناس ولاو تيعرفوا شنو كاين، بان هاد السيدة ظلماتك وتعدات عليك بزاف. وهاد الناس هادو راه ماشي شغلهم، راه يضربوا في شي، راه ما عندهمش الغرض. المهم الشهرية تدخل، ما عندهمش الغرض يشوفوا وصلوا 100,000 مشاهده، 200,000، هذاك هو الاهم. ما تيقنعوش، الله يحفظ بالقليل، والله ينجينا وينجيكم من اللي يكون طماع. الانسان اللي تيكون طماع راه غياكل في راسو، ماشي ياكل في خوتو ولا في عائلته، راسو الا لقى فيه ما ياكل غياكل. المتتبعين العزاز، تنقولوا ليونس ربي دار له الخير، واخا هو تحرم من دوك الوليدات مساكن باقيين صغار. شكون هاد الام اللي تشت دوك الوليدات باقيين صغار؟ راه العيالات اما صابرين، راه ما يمكنش شي وحده ما صابراش في دارها. صافي انسانه تتولد وليداتها، تتقول لك راه غير واحد، تتقول لك ما نمشيش بهم تلقى نفرقوا من باه ونعيشوا يعني محروم من الوالدين ديالو. اللي هاد العائلة ما خصها خير ما شاء الله، عائلات مربوحه راه تبارك الله ما شاء الله، ولكن حرماتهم من باهم وداتهم وبزاف وبزاف. هادشي كله على الفلوس، باش الناس يعاونوها، باش الناس يعطيوها، باش تكبر الادسنس، باش بزاف د الحوايج. المتتبعين العزاز، هادشي اللي ولينا تنشوفو في هاد اليوتيوب والله العظيم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. غير اللي ما كانش عنده المدخول تينوض يدير مشكل باش يدير مدخول. هاد العائلة، هاد اليوتيوب، وبالخصوص هاد اليوتيوب ديال فاس. اما اليوتيوب المغربي تحياتي لجميع القنوات، كاين الناس المحترمين. وانا ملي تنشوف هاد القنوات اللي خارجين من فاس، من ديك ما نعرف سميتها، ديك البلاصة العروبية ديال دوك، كلهم بحال بحال، كلهم بحال بحال، كلهم ما عندهمش الغرض، كلهم ديك التريكه. راكم عرفتوا شنو كاين. المتتبعين العزاز، يلا خليتكم على خير وبسلامه عليكم.